عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في حلقة جديدة من قناة عزيز. السلام عليكم. إذا غنبداو واحد إكزامان ديال الترموشيمي ديال 2015. إذا إكزام طبعا فيه شي 16 سؤال مقسم على جوج. هنا كاين 12 نقطة على واحد 12 سؤال، وكاين واحد 8 النقاط على واحد 4 الأسئلة هنا. إذا غنبدا معكم في هذا التمرين هذا الاول. اذا اول حاجه عندنا في واحد طومبيراتور هي 298.15 كلفن اللي هي 25 درجه سيلسيوس، واحد لا رياكسيون ديال واحد كننتجو الامونياك. باش ننتجو الامونياك في هاد الطومبيراتور خاصنا N2 و H2. اذا حسب الغولاسيون التاليه اللي هي N2 زائد 3H2 كيعطينا جوج من NH3. واول سؤال كان هو كالكولي لونتالبي ستاندار دو سيت رياكسيون 298.15 كلفن. يعني حسب ليا لونتالبي في رياكسيون حسب ليا هاد لونتالبي في 298.15 كلفن. اذا وقفوا الفيديو وجاوبوا، بدا نشوفوا الاجابه انصامبل. السؤال الاول عندنا هاد الغولاسيون، عندنا هاد ترانسفورماسيون، و قال لك حسب لونتالبي دو رياكسيون. لونتالبي دو رياكسيون حسب اللوا دو هيس فهو مجموع ديال الاشات في مجموع ديال دلتا اش دو فورماسيون ديال الرياكتيف ناقص دلتا اش دو فورماسيون ديال البرودوي ناقص ديال الرياكتيف. اذا عندنا هنا جوج ان اش 3. اذا عندنا جوج دلتا اش فورماسيون ستاندار ديال ان اش 3 تاع غاز طبعا، نقص منها دلتا اش فورماسيون ستاندار ديال ان 2 تا هو غاز، نقص منه 3 دلتا اش فورماسيون ستاندار ديال اش 2 تا هو غاز. اذا بقى غير التعويض. اذا غنعوضو هنايا. اول حاجه وهي ان هذا يقال زيرو حيت هذا سي ان اليمون سامبل، وحتى هذا زيرو حيت اليمون سامبل. اذا تبقى لك دلتا اش دو رياكسيون 98 كلفن هي جوج في دلتا اش فورماسيون ستاندار ديال اش 3 غاز، اللي هي حنا حسبتيها ناقص 32.38 كيلو جول مول موان. اذا بعد ما سالينا حسبنا هاد السؤال الاول، ندوز دابا السؤال الثاني. كيقول لك كالكولي لونتروبي ستاندار دو سيت رياكسيون دلتا اس دو رياكسيون. اذا حبسوا الفيديو حتى تجاوبوا عليه بعدا تشوفوا التصحيح ديالو. شكرا. ثاني قالوا لنا نحسبوا دلتا اس ستاندار الفورماسيون لونتروبي. اذا هو لونتروبي ديال رياكسيون ناقص لونتروبي ديال رياكتيف ديال البرودوي ناقص ديال الرياكتيف. اذا هي ستاندار جوج ستاندار ديال ان اش 3 ناقص منها ستاندار ديال ان 2 ناقص منها 3 ستاندار ديال اش 2. ملي كيبقى غير التعويض قالت ليا ناقص 22 فاصلة ان جول بالمون موان 1. اذا دابا ندوزو السؤال الثالث. calculer la valeur de l'enthalpie libre standard delta G de réaction à 298.15 كلفن. نحسبوها. الثالث يعني حسبوا دلتا جي ستاندار
دو رياكسيون في 298 كلفن. العلاقة اللي عندنا وهي أنه جي هي اش موان تي فوا اس، دلتا جي هي دلتا اش موان تي دلتا اس. إذا رياكسيون ستوندار، وهي هذه العلاقة. إذا باقي غير تعوض، نعوضو، ولكن الإشارة فقط. هنا عندك كيلو جول، هنا عندك الجول. إذا ناقص نحسبوها مثلا بالجول، 38 في 10 أس 3 نقص منها أولا تزيد ليها 298 ناقص مع ناقص اللي زائد 298.15 22.1. نستخدمو كالكاتريس. إذا حسبتها بالكيلو جول هي ناقص 85.7942 كيلو جول بار مول موان. ندوز السؤال التالي. دلتا اش و دلتا اس و دلتا جي بثلاثة. قالوا لنا ديدويغ لا فالور دو لا كونستانت ديكيليبر كابي. قالك استنتج هاد القيمة ديال كابي هي كونستانت ديكيليبر ثابتة التوازن قراءة في الباك، هي نفسها. المهم كابي ديكيليبر استنتجها. إذا حبسوا الفيديو، حاولوا تستنتجوا وغندوزو للتصحيح إن شاء الله. قصدي إذا دابا ملي حسبنا دوك ثلاثة قال لنا استنتج كابي شحال كتساوي. استنتج لنا كابي. إذا كابي عندنا علاقة بدلتا جي دو رياكسيون، بحيث دلتا جي دو رياكسيون ستاندار دو رياكسيون هو أنه كتساوي ناقص إغ تي في الإلين ديال كابي. إذا شوية ديال الماط، فكابي كتساوي إكسبونونسيال موان دلتا جي دو رياكسيون ستاندار سيغ إغ فوا تي. نعوضو كل واحد في قيمتو، غتمشي هاد موان مع هاد موان غتولي 85 79 42. طبعا هادي بكل جول تحول بالجول. علاش؟ لأن إغ هنا عندنا بالجول. إغ هو 8.31، تي هي 298.15 كلفن. نستخدمو كاليكاتريس نحسبوها. بعد الحساب خرجت ليا كابي اللي هي 1.09 في 10 أس 15 بدون وحدة. قلت لكم هنا خصكم ديروا هادي بالجول، حيت انا محطوطها بالكيلو جول. علاش؟ لأن أولا عندك شوية، عندك كابي بدون وحدة. دلتا جي دو رياكسيون قلنا خصها تكون بالجول. علاش؟ واخا عندك هنا تي بالكلفن، وهادي بالجول مول موان كلفن موان هاد إغ. إذا هادي خاصها تكون بالجول مول موان. علاش؟ باش تمشي مول موان مع مول موان تمشي الجول مع الجول، كلفن مع الكلفن، تبقى هادي بدون وحدة. نتمنى يكون هادشي واضح. نبدا دابا السؤال الموالي. فوالا بعد ما سالينا لا كيستيون نيميرو 4. إذا دابا ندوزو لا كيستيون نيميرو 5 اللي كتقول dans quel sens se déplace l'équilibre lorsqu'on provoque une diminution de la température à pression constante. Justifiez votre réponse. قالت لك اسيناك فإن اتجاه غيمشي، يعني واش هذا ولا هذا الآخر تحت، في إن اتجاه غديبلاصا لينا هاد ليكيليبر. إمتى؟ ملي دابا عندنا حنا ليكيليبر
ولكن في داك ليكيليبر غنقصو لا طومبيراتور، بحال قلتي شي حاجه فوق البوطه تقص لها الطومبيراتور وبريسيون كتبقى كونستانت. واخا كيف ممكنش تكون بريسيون كونستانت. اذا المهم فين غاديبلاصا وجيستيفي فوتر ريبونس، يعني علل اجابتك. اذا فكروا فيها مزيان وتابعوا معي الجواب. اذا بالنسبه للسؤال 5 وهو اخر سؤال في هذا الفيديو، الى فيديو قادم ان شاء الله. لان المهم حنا قالوا لك الى نقصنا التمبيراتور لنا بريسيون كونستانت ففين غيمشي ليكيليبر. اذا تخيلوها دابا التمبيراتور نقصناها وعندنا بي كونستانت، ياك دابا عندنا شي حاجه فوق، شي حاجه فيها الماء هكا، ياك ونخليو بريسيون كونستانت يعني نسدو عليها بحال هكا. هنا كاين الغازات وهنا كاين الماء، بوطه ولا شي حاجه بحال هكا، بوطه بحال هكا، ياك وهذا هو الماء. اذا عندنا هنا غاز عنده بي وعندنا فوليوم في وعندنا واحد طومبيراتور ولا نشيروها بها لهنا، طومبيراتور اللي هي تي، وعندنا لا لوا ديال غاز بارفي بي في ايكال انرتي بحيث بي كونستانت. وبالنسبه لفي واش في غنصغرو هادي ولا كندير لها، اذا حتى في حتى هي كونستانت، ياك ولكن تي نشدو هادي مثلا درناها 100 درجه غنقصو حتى ل 20 درجه مثلا. هذا غير كمثال، 100 درجه نقصنا حتى ل 20 درجه. اذا هادي نقصناها ولكن تي نقصناها. اذا في اين مسار غنمشي، واش هذا ولا هذا؟ الجواب ديال السؤال وهو انه عندك هنا بي في ايكال انر تي، تي كتنقص بينما الباقي كيبقى كونستانت. اذا هادشي يشكل مشكل، يعني هاد العلاقه مبقاش متوازنه. لذلك السبب خاص تي حتى هي تكون كونستانت. هذا هو الجواب على هذا السؤال، خاصها تي تكون كونستانت. كيفاش غتكون كونستانت؟ وهي انه هاد التفاعل، هاد رياكسيون خاص يكون اكزوتيرميك. باش يكون اكزوتيرميك اش خاصو؟ خاص دلتا اش ستاندار دو رياكسيون تكون اصغر من الصفر. وبالنسبه للسؤال رقم 1 كما شفتوا معايا قلنا بان دلتا اش ستاندار دو رياكسيون كتساوي ناقص 92.38 كيلو جول مول موان، وهي اصغر قطعه من الصفر. اذا التفاعل اصلا، اذا فهاد المنحى فاش كيشير التفاعل يعني من هنا لهنا فهو اكزوتيرميك من الاصل. مع معنى اكزوتيرميك وهو انه منتج للحراره، خاصو ينتج هاد الحراره اللي ناقصه هنا باش يرجع للتوازن ديالو. اذا التوازن دابا حنا رديناها بحال هكا حتى لواحد تي ناقصه بزاف، تي بريم ناقصه، خاصو يرجع للتي تي ديالو الاصليه باش يكون في حاله التوازن، وهي الحاله اللي كتكون فيها هاد العلاقه صالحه بي في ايكال انر تي. اذا جاوب على السؤال وهو انه هاد التفاعل غاديبلاصا لينا فالمنحى رقم 1 اللي هو من هنا حتى لهنا اللي هو اكزوتيرميك وهو منتج للحراره. اذا كنتمنى تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو، ان شاء الله نكملوا ان شاء الله. وما تنساوش تشتركوا بالقناه وديروا لايك الفيديو الا عجبكم، ومسيره موفقه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.